فهد اسمع. لحظة فهد، أنت جاوب على هذا السلفي. يقول يا الأخ الأباضي المبتدع المشرك: وهل ما زلت تعبد معبودك الشاب الأمرد الذي له ذيل؟ أقول له: نعم، نعبد ربنا الله الذي له ذيل كما يليق بجلاله، من غير تحريف ولا تعطيل ومن غير تكييف ولا تمثيل. فنحن على السنة في هذا الباب منهج وعلى القرآن والسنة الصحيحة. يعني فكل اسم أو صفة لله سبحانه وتعالى من قبل إثبات في كل شيء، فيجب علينا إثباتها. أما من ناحية النفي فأنا ننفي عن الله عز وجل كل ما يضاد كماله من أنواع العيوب والنقائص، مع وجوب اعتقاد على ثبوت كل شيء أو ما ينفع عنه سبحانه. يعني كما يقول شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله في كتاب منهاج السنة: وطريق سلف الأمة وأئمتها وعلمائها إنهم يصفون لله سبحانه جل جلاله. يعني مثل حديث النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله تعالى ليس بأعور، بمعنى أن الله له عينين كما يليق بجلاله. وطبعا يوم القيامة المبتدع لن يرون الله سبحانه جل جلاله. وأما أهل اليمين أهل الصدق وأهل الإيمان سوف يصافحون الله سبحانه جل جلاله بيده اليمنى المباركة. أما أنتم المبتدعة فإن الله سيضرب بذيله على رأس المبتدعين والمشركين. والحكمة أن له ذيل لأن الله سبحانه له الكمال المطلق. الحكمة أن الله له ذيل لأنه الكمال المطلق، فلازم يكون عنده ذيل. والبشر ليس لهم ذيل فهم ناقصين، فالبشر ناقصين والكمال لله سبحانه جل جلاله. وأنا أتمنى أنكم تتوبون إلى الله سبحانه جل جلاله، فالرب ينزل آخر الليل فتوبوا إليه. وأنتم بتعرفون إذا غضب الله سبحانه جل جلاله فغضبه شديد، وآخر مراحل غضبه يضرب رأس المشرك بذيله لدلالة على إهانته، ولا يطفئ غضبه سبحانه جل جلاله إلا الصدقة، كما في الحديث: من تصدق بشق تمرة فتطبق غضب الرب. فتوبوا إلى الله وأنتم تعرفون أن الأيام بسيطة، وارجعوا إلى السنة الصحيحة، أهل السنة والجماعة. حياكم الله. حياكم الله. هذا فهد. الآن خليه يجاوب على السؤال. وين فهد؟ يعني الله يضربهم بذيله.